بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقه في الدين، فهذه حصتكم فاسألوا. أيها المشاهدون الأعزاء، كنا قد توقفنا في الحصة الماضية عند سؤال، والسؤال لم نكمله، يعني الجواب ما كملناهش. السؤال اللي سألنا السائل اللي قبل قال علاه الشؤون الدينية راه متولية الزكاة. احنا ما نعاودولوش الكلام اللي قلناه في الحصة، إذا حب يرجع للحصة اللي قبل هذه، لكن نكمل. أنا توقفت في الحصة الماضية عند قولي أن الشؤون الدينية يا أيها المزكي راها مهنياتك من واحد الأمور، لولا راها هناتك من الرياء، والرياء هذا محبط للأعمال. الرياء وشنو؟ الرياء احنا نقولوا له بالدارجة الزوخ، يعني إذا كان هذا المال راك الدور ترائي به، راك الدور توجهم به، راك الدور تزوخ به، كي تحطه في الصندوق وتروح تفكيت من هذا الرياء. وهذا الرياء يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله من مسمع ولا مرائي ولا منان والمتحدث بصدقته. يعني هذا الإنسان اللي يمن بصداقته والله يتحدث بها والله يزوخ بها، هذه مش مقبولة عند ربي، هذه مش مقبولة عند ربي. الله سبحانه وتعالى قال: ولا تبطلوا صدقاتكم بالمن والآذى. إذا كان تحوس تفك من الرياء، وتحوس تفك من الشهرة، وتحوس تفك من العين، دير مالك وما كاش اللي يجيب خبرك، وروح حطه في ذيك الحساب وروح. كاينه حاجة واحدة ماذا بيك ديرها، هذه من ناحية القانون. واش تدير انت كي تروح للحساب الجاري نتاع الولاية وتوضع فيه زكاتك؟ راه سواء درتو في لابوست راهم يعطوك وصل. هذاك الوصل واش تدير له؟ هذاك الوصل واش تدير له؟ ماذا بك ما تقطعوش ولا تدسوا عندك. إذا حبيت تصوروا وتدس عندك نسخة وتعطي منه سواء للشؤون الدينية والله الإمام اللي راه في الحي نتاعك، الإمام اللي راه في الحي نتاعك المسجد لك تصلي فيه، روح للإمام قل له بيني بينك هاك هذا الوصل، ما هو عارفك لا أنت فيريت ولا واحد آخر فيره، أنت أعطيه الوصل. على واش هذه تديرها؟ تقول لي أنا علاه نديرها؟ أنا لك راك قلت لي الرياء والسمعة شينين، علاه نديرها؟ نوريك علاه تديرها. أنت راك في حي، والحي هذاك فيه الفقراء، والله راك في بلدية والبلدية ذيك فيها الفقراء. كي تروح تصب الزكاة نتاعك تصبها في ذاك الحساب ويعطوك البريد وصل، والوصل هذاك لأن ذاك الحساب وين يصب في الحساب تاع الولاية. إذا كان ما عرفوش ويناه اللي فيره هذا الدراهم، الولاية رايحين يقسموها على 24 بلدية، وين اللي لقاو الفقير يعطوها له. وانت راك مطالب ماذا بيك بالحي اللي راك فيه والله البلدية اللي راك فيها، ماذا بك الفقراء نتاعها هم اللي يدوا زكاتك. وبالتالي كي تعطي الوصل ذاك للإمام نتاع الحي وتقول له هاك هذا الوصل وخلاص خطاك، هو واش يدير الإمام؟ الإمام يشوف المبلغ قداه، مثلا يلقاه 10 ملايين راك فيريتها انت، 10 ملايين راك صبيتها في هذا الكونت، يلقى اللجنة اللي معاه، اللجنة تاع الزكاة اللي معاه في المسجد، يقول لهم راه عندنا في الحساب نتاعنا هنا عندنا 10 ملايين، أرواحوا نقسموها على الفقراء نتاع الحي. واش يديروا لها؟ يدرسوا الملفات إلى عندهم، وإلا ما عندهمش ملفات هما أهل الحي راهم عارفين واش في مصور بعضهم، يروحوا يطبطبوا على اليتامى، على الأرامل، اللي عاجزين، اللي بطالين، يطبطبوا عليهم يقول له هات لنا ملف، ومن بين الملف يعني الوثائق المطلوبة يقولوا له أعطينا ورقة نتاع شاك مشطوبة. كي يعطيهم الورقة ذاك ومعها ملف واحد آخر، كي يعطيهم هذه الورقة واش يديروا لها؟ يقسموها. قال إلا لقوا المبلغ ياسر والفقراء قلال ربما يديروا مليون، والله يديروا 500، والله اللي يشوفوها هما معنى يجتهدوا ويجيبوها للشؤون الدينية، يقول لهم هاكم هذه القائمة قسموا لنا هذه الزكاة اللي في هذا الوصل. الشؤون الدينية تصبها، يعني الزكاة تهزها من الكونت تاع الزكاة وتصبها للفقراء ذوك. إلا راهم مقسمينها مليون يجيهم مليون، إلا راهم مقسمينها 500 تجيهم 500 تصب
وهي الناس في ستر الله. الفقير ما هو مستحي، والغني راه فيه منأى ومأمن من الرياء والسمعة وربما حتى من العين. ما لا على هذا الأساس أنك ماذا بك الوصل، روح لديه الإمام اللي راه في حيك. ولا بأس إذا حبيت تكتب له مع الوصل، تكتب له اخرين فقراء كنت انت تقسم عليهم، تكتب له اسمائهم، فلان والله فلانه والله اليتيم الفلاني والله الفقير الفلاني، وتعطيه الامام ذاك تاع الحي، تعطيه له مع الوصل. واذا حبيت بعد اللي يجتهد الامام ويلقى هذا اللي راك عطيت له اسمائهم يلقاهم صح فقراء كما راك انت ظن فيهم، لا هو ظن، هنا روح سوي لهم، قول لهم جاتكم والله والو. إلا حبيت روح سوي لهم. فقط كاينه حاجه، اذا هذا الامام راه لقى هذا الناس لاباس عليهم، والله لقاهم راهم استفادوا من مساجد اخرى، والله استفادوا من عند اغنياء اخرين، ربما ما يعطيهمش. اما اذا كان لقاهم كما راك ظن فيهم انت، روح سوي لهم وتلقاهم اداو الزكاه. هذه من باب الطمأنينة على مالك يا ايها المزكي. الحاجه الثانيه يا ايها المزكي اللي هي واجبه على الشؤون الدينيه، وواجبه على الامام اللي راك عطيته الوصل، وواجبه على كل من اللي عرفك ولا ما عرفكش. وشني اللي واجبه عليه؟ واجبه عليه يطبق القرآن الكريم. وشني واجب على الشؤون الدينيه؟ كي يشوفوا الكونت تاعهم ويلقاو فيه مثلا مليار، يجمعوا أئمة من الفضلاء، أئمة من عندهم من الفضلاء، وش يقولوا لهم؟ يقولوا لهم يا الأئمة، مثلا مدير الشؤون الدينية ولا من ينوبه، يقول لهم يا الأئمة، هذا المليار راهم عطاوه لنا ما عارفين جا لا من عند واحد لا من عند 10 لا من عند 100. ارفدوا يديكم وادعوا لهم ربي. هذا الناس اللي حطوا مليار في صندوق الزكاة، ويجمعوا ذوك الأئمة ويبداوا يدعوا يا رب يزكي مالهم، يا رب يزيدهم في الخير، يا رب هذه الصدقة ادفع بها الشر والأذى والبلاء عليهم وعلى وليداتهم وعلى بلادهم، ويبداوا يدعوا لهم فيها. علاه؟ لأن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له ربي في القرآن، قال له كي يجيبوا لك الأغنياء زكاتهم لابد تدعي لهم ربي، لابد تدعي لهم ربي. وين قالها لهم؟ قال الله سبحانه وتعالى آمرا لنبيه الكريم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. ما معنى وصل عليهم؟ أي وادعوا لهم. علاه؟ لأن هذا الدعاء يكون سكنا لهم، يكون طمأنينة لهم، يكون تهدئة لنفوسهم، يكون لهم يعني تهدئة وطمأنينة، لأن الإنسان لابد له من شعور. يعني كي يصدق عليك صدقة تدعي له ربي. هذا من واجب الشؤون الدينية أنها تدعي ربي للأغنياء اللي عرفتهم ولا ما عرفتهم، راه ربي عارفهم، هما المهم يدعوا لهم ربي. وخاصة الإمام اللي تجيب له أنت اللي يعرفك أنت وهو، تجيب له الوصل لازم يهز يديه ويقول لك الله يزكي مالك، الله إن شاء الله يطهر نفسك من الشح والبخل، الله إن شاء الله يحفظ بها وليداتك، الله يزيد بها في مالك، الله يجعلها إن شاء الله حفظا وسترا وحجابا لك ولأموالك ولأرزاقك ولأبنائك ولعمالك ولمن تحبهم ولمجتمعك ولبلدك. هذا الدعاء راه واجب علينا ندعوه للمزكين. علاه؟ لأن هذا نص قرآني، ربي قال سيدنا رسول الله ادعي لهم، لأن معنى الصلاة الدعاء. قال تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم، أي وادعوا لهم، لأن الصلاة هنا بمعنى الدعاء، الصلاة هنا بمعنى الدعاء، ولو كان مش بمعنى الركوع والسجود. والله سبحانه وتعالى قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم. كيف احنا نصلوا على النبي صلاة الركوع والسجود؟ كيف ربي يصلي على النبي؟ كيف الملائكة يصلوا على النبي؟ بمعنى الدعاء، بمعنى الاستغفار، بمعنى العظمة والقدر من الله عز وجل، لأن الصلاة هنا بمعنى الدعاء. هذه الفائدة هذه تجنيها يا أيها الغني يا أيها المزكي إذا وضعت زكاتك
في الصندوق، زيادة على أنك أنت كي تضعها صاير لها كما الصلاة، أجرها أي أجر هذه الزكاة وقبولها أنت لك مضمون، ويبقى إثمها والله توزيعها راه حاصلة فيه لجنة الزكاة اللي هي الشؤون الدينية بينهم هما يوزعوها والله ما يوزعوهاش، راه ربي قال لهم إنما الصدقات للفقراء والمساكين، ربي راه عطاهم أمر وهما بينهم بين الله عز وجل. نسأل الله تبارك وتعالى أن يزكي أموال المحسنين وأن يطهر أموال المحسنين وأن ينفع بها الفقراء والمساكين وأن يغنينا بحلاله عن حرامه وبفضله عمن سواه. اللهم زكي أموالنا وزكي نفوسنا وطهر قلوبنا واجمعنا على المحبة والخير يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلي اللهم وبارك وسلم على سيد الأولين والآخرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.